سادتي المشاهدين الكرام، من أينما تتابعون ومن أينما تشاهدون من قناتكم. اليوم جايب لكم حلقة جديدة، وهي كيف تطلع النتائج السادس إعدادي. تروح الانترنت، هذا الموقع تطلع لكم. ايش انا ترى هذا الموقع انا ترى كتبت فيها تحت الفيديو. لما بيكتمل يطلع هنا المحافظات، هنا الصف السادس اعدادي والثالث متوسط والسادس ابتدائي، دروس المهنية. انا راح نروح على محافظة ميسان سادس. عفوا، سادس متوسط ليس سادس. اختصر كم الوقت وكمل الوقت. رجعنا وياكم. لما يكتم التحميل هيك تطلع لكم، بنقوم ضغط على متوسط، بينتظر التحميل. النت ضعيف عندي، نضغط على هاي. هنا بتطلع اي محافظ او عفوا اي مدرسة، اي مدرسة: ثانوية دجلة، ثانوية علي الشرق، ثانوية غالي الغربي، ميثم التمار، اهل البيت. يعني هاي المدارس. هسه انا اطلع المدرسة لاريتي وارجع لكم. بعد ما رجعنا لكم هاي المدرسة، نضغط عليها، ينتظر التحميل. هاي هيك بتطلع لكم. كبر الشاشة. هنا انا اريد فاصل. رجعنا وياكم سادة المشاهدين، وإحنا هسه أنا أريد هاي جعفر حسين علي حسين، 80 60 56 60. وهكذا وصلنا لختام حلقتنا لهذا اليوم. لا تبخلون علينا باللايك والاشتراك في القناة. وإلى اللقاء، نلتقيكم في حلقات قادمة.